تردى رداء الصبر عند النوائب، تنل من جميل الصبر حسن العواقب، وكن صاحبا للحلم في كل مشهد، فما الحلم إلا خير خدن وصاحبي. وكن حافظا عهد الصديق وراعيا، تذق من كمال الحفظ صفو المشارب. وكن شاكرا لله في كل نعمة، يثبك على النعمة جزيل المواهب. وما المرء إلا حيث يجعل نفسه، فكن طالبا في الناس أعلى المراتب. وكن طالبا للرزق من باب حلة، يضاعف عليك الرزق من كل جانب. وصن من كماء الوجه لا تبذلنه، ولا تسأل الأرذال فضل الرغائب. وكن موجبا حق الصديق إذا أتى، إليك ببر صادق منك واجب. وكن حافظا للوالدين وناصرا لجارك ذي التقوى وأهل التقارب.